السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم على قناتنا، قناة تفسير أحلام والطب البديل. أنا من الحديقة الآن أصور الفيديو. أخوانا أعزاء، بالنسبة لمعالجة أمراض الأطفال، الآلام، السعال، هناك وصفة مجربة جدا. السعال أو أي ألم عند الأطفال، وهي بمثابة إبرة الدكلون حين تستعمله، مسكن سريع وفعال، وللكبار أيضا. هي ورق الخطمية، تكلمت عنه في فيديو سابق، هو للسعال، ولكن أيضا هو الورق، ليس الورد. الورق يؤخذ، طبعا ليست خطمية هاي، ولكن أشرح لكم عبرها. يؤخذ ورق الخطمية، الورق يكون عند العطارين متواجد، الذي ليس عنده خطمية يحضره من العطارين، يحضر الورق الخطمية ويغليه مثل الشاي، بابونج. ولكن هناك من الناس يخطئون أن يحضرون هناك خلطة زهورات، تأتي ورود مع ورد الخطمية أيضا، ولكن ليست فعالة مثل ورق الخطمية. ورق الخطمية للأطفال للكذا فعال، خلال ربع ساعة حين يشربها الطفل أي آلام أي كذا، ما شاء الله مجربة، يسكن، جدا فعالة. خصوصا كنا نستعملها أهل القرى لهذا الشيء، ما شاء الله فعالة جدا، تفي بالغرض. والآن انتهى الفيديو لهذا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء في فيديو جديد. لا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.